ومرحبا بكم أعزائنا المشاهدين في حلقة متجددة من برنامجكم أرض الشعراء. يسعدنا اليوم أن نلتقي بالشاعر الكبير الأستاذ عبد الستار سليم. أهلا ومرحبا بكم. أهلا بك وأهلا بالسادة المشاهدين، وأنا بهنيكم على هذه الخطوة الإعلامية الرائعة وهذه التسمية للبرنامج الرائع أرض الشعراء. الحقيقة اسم له مدلول كبير وواسع، وده قماشة عريضة إن احنا نستضيف كل شعراء الجنوب وشعراء مصر حتى كلهم، يعني نجيب ناس من بعيد ويقولوا معانا في البرنامج ده. وأهنيكم أنتم كمان على قيامكم بهذا الدور، لأنه الحقيقة يدل على إنه عندنا مواهب حتى في سن مبكرة بتبقى موهوبة ومعروفة. أهلا بك. أستاذ عبد الستار، ممكن تحدثنا عن تجربتك الشعرية؟ تجربتي الشعرية كتجربة كل الشعراء في مصر أو حتى خارج مصر، إنه بتكون الموهبة مولودة مع الإنسان. يعني في واحد بيبقى موهوب في إنه يلعب كورة مثلا، في واحد موهوب إنه بيغني، في واحد موهوب إنه بيمثل مسرح. أنا الحقيقة موهبتي كانت في الشعر علما بأن دراستي ليست أدبية. يعني أنا دخلت كلية العلوم قسم الرياضيات البحثة والتطبيقية، وتخرجت واشتغلت مدرس رياضيات وعملت دبلومة وماجستير في الرياضيات، ومع ذلك موهبة الشعر لم أهملها. يعني من زمان وأنا حسيت إني عايز أحب أقرأ الشعر وأكتب الشعر. نعم، فهذه الموهبة نميتها، وخصوصا في المدرسة زمان كانوا المدرسين يحاولوا يكتشفوا المواهب وياخذوا بإيديهم، زي ما احنا بنعمل دلوقتي في قصور الثقافة. يعني قصور الثقافة فيها نوادي الأدب، بنحاول نجيب الناس الموهوبين ونعلمهم، نهديهم وننقدهم ونقول لهم ده كويس وده مش كويس. وبعدين لما دخلت المدرسة الثانوية اطلعت على المكتبة. الحقيقة مدارسنا زمان كان فيها مكتبات، الآن ما فيش مكتبات في المدارس. يعني أي ركن في المدرسة بيستغلوه للفصل، يقول لك يا عم نعمله فصل. غلط. الأنشطة في المدارس مهمة جدا. الأنشطة في الجامعات، الحقيقة أنا مبسوط جدا من كلية الإعلام، هذه الكلية الوليدة في قنا، وأعتقد إن ملهاش نظير إلا في القاهرة متهيألي، مش كده؟ في القاهرة بس وفي بني سويف. في بني سويف، تمام. فالحقيقة نشاط هايل، وأرجو أنكم أنتم تعملوا نقلة نوعية في فكر الجنوب، لأنه الجنوب الحقيقة محروم. وبعدين دخلت الجامعة انتميت لبعض الأسر. زمان كان برضه فيه أساتذة يبقوا مهتمين، يبقى رئيس أسرة الأدب مثلا، رئيس أسرة الشعر، رئيس أسرة المسرح. هل ده موجود الآن يا مرة عندكم؟ في أسر يعني؟ في أسر جميل. فمن خلال الأسر كانوا يعملون لنا ندوات ويعملون لنا مسابقات بمكافآت زهيدة، لكن كانت مشجعة، يعني تخلينا ندخل في المسابقة ونحاول نكتب ونقرأ ونحسن مستوانا. وبعد كده لما تخرجت ابتديت أقرأ بقى الشعر الرسولي. قرأت الشعر الجاهلي، وقرأت الشعر من صدر الإسلام، وقرأت الشعر الأموي جرير والفرزدق، وقرأت الشعر العباسي العصر الأول والثاني، المتنبي وأبو العلاء المعري والشريف بن رد، وكل عظماء الشعراء دول قرأتهم وتأثرت بهم وأخذت عنهم. ثم وصلنا إلى العصر الحديث مع محمود سامي البارودي، اللي هو أحيا مدرسة الشعر، بيسموه حتى صاحب مدرسة الإحياء. وثم شوقي وأمير الشعراء أحمد شوقي، وحافظ شاعر النيل، وخليل مطران شاعر القطرين. يمكن شبابنا ما يعرفوش سبب التسميات دي. إن شاء الله في برامج جاية بإذن الله تستضيفوني عشان نتكلم بتوسع عن هؤلاء الشعراء. وأصبحت بكتب الشعر الفصيح. وبعدين لما لقيت أهلي وناسي في الجنوب مش فاهمين الشعر الفصيح، لأنه يعني فيه تعبيرات صعبة، فقلت الله، إذا كنت أنا شاعر حقيقي ليه ما أكتبش باللهجة بتاعت الجنوب بتاعت أهلي وناسي؟ فبدأت أكتب شعر العامية، اللهجة العامية واللهجة الدارجة. فوجدت إن الناس بتستجيب أكثر من القصيدة الفصحى. يعني مين يعرف شوقي؟ أنا أعتقد لولا إن أم كلثوم غنت لشوقي ما حدش كان يقدر يعرف شعر شوقي. يعني مين يعرف سلو كؤوس الطلا هل لامست فاه؟ مين يعرف ولد الهدى فالكائنات ضياء؟ فأم كلثوم اللي هو الغناء، اللحن والموسيقى والغناء الأداء، يعني كان ده شيء عظيم وجميل في إنه يعرف الناس على شعر شوقي.
نزار قباني مثلا، مين كان يعرف له شعره او يعرف نزار الا لما غنى له عبد الحليم وغنى له نجاة الصغيره والحاجات دي. فمهم الاعلام له دور كبير في انه يوصل الشعر الى اذهان الناس. عشان كده انا بقول انه مطلوب من الاعلام ومن الصحافه، من التلفزيون، من الاذاعه، مننا احنا في كليتكم هنا. انا شفت النهارده قاعه جميله ورائعه نعمل فيها مؤتمرات وندعي الشباب وندعي الشعراء الكبار علشان يقولون. فهذه هي مسيرتي الشعريه التي انتقلت من الشعر الكلاسيكي الفصيح يعني الى شعر التفعيله الى شعر العاميه، ثم اكتشفت فن اسمه فن الواو اللي هو فن التربيع. وفن التربيع ده اصلا اول واحد عمله كان اسمه ابن خزمان. ابن خزمان ده مولود في قرطبة في الأندلس، وهو أول من اخترع نظام التربيع، إنه يعمل قصيدة صغيرة مكونة من 4 شطرات اسمها مربع أو تربيع. وكان ابن خزمان أول شاعر عامية، ما كانوش يسموه عامية زمان، كانوا يسموه الشعر الملحون. الملحون يعني الخالي من الإعراب. فأول شاعر الناس تحبه وتعشقه وتسمعه. ليه حبوه؟ لأنه كان بياخذ من الناس ويعطيهم، يعني ما يقعدش يبوش عاجي كده ويألف، لا، يشوف القضايا الحياتية والناس والمشاكل ويتكلم عنها، والناس عايزة حد يعبر عنها. فأنا عشان كده قلت ما دام أنا بعرف أكتب شعر، أكتب شعر للبسطاء دول بلغتهم، وهذا إسهام في تعريف الناس للشعر. وهذه هي المسيرة باختصار الحقيقة. طب أين نشأ هذا الفن؟ هو فن الواو. فن الواو نشأ وتربى وترعرع في صعيد مصر، يعني لم ينشأ في بحري أو في الدلتا. ليه؟ لأنه أنت تعلمي وأنا أعلم وكل السادة المشاهدين يعلموا أنه صعيد مصر كان محروما من كل البنية الأساسية، لا فيه لا زراعة ولا صناعة ولا تجارة. علشان كده الآن احنا عرفنا أن الصعيد كان طريدا لأبنائه. لما الناس ما تلاقيش شغل يقول لك والله أنا مبحر يعني رايح القاهرة أو الدلتا أو اسكندرية عشان ألاقي شغل هناك. فكان المماليك في عصر المماليك والأتراك، كان العصر المملوكي مهمته جباية الضرائب من الناس، وكان اللي بيقوم بجباية الضرائب واحد اسمه المحتسب. المحتسب اللي هو اللي بيقوم بجمع الضرائب، واللي ما يقومش بدفع الضريبة يا يحبسه يا يضربه. لدرجة انه جدودنا حكوا لي، قالوا لي ان الواحد لو لبس جلابية جديدة لازم يدفع عليها ضريبة. طب يدفع عليها ضريبة وبعدين يختمها المحتسب بخاتم، يتحط على كتفه كده خاتم المحتسب ويدفع ضريبة. طب لو اتسخت الجلابية دي وحب يرسلها صاحبها، الخاتم حيضيع ويلبسها تاني، لازم يختمها تاني ويدفع ضريبة تاني. إلى هذا الحد كان في إجحاف وظلم وقسوة. طيب رجل الشارع عايز يشكو من هذا الأمر وعايز ينتقل للحاكم المملوكي، فيقول إيه؟ يوقف بين الناس ويقول ولا حد خالي من الهم حتى قلوع المراكب، اوعى تقول للنجل يا عم لو كان على السج راكب. السج يقصد به الحصان، يعني كناية عن الحصان. فلما يقول ولا حد خالي من الهم حتى قلوع المراكب، اوعى تقول للنجل يا عم لو كان على السج راكب. مين النجل ومين اللي على السج راكب؟ زمان ما حدش كان يركب الحصان الا المملوك اللي هو الحاكم. فهو لما يقول كده وهو بيشتم الحاكم بطريقه مباشره. ففن الواو اتعمل لكي يعبر به رجل الشارع عن همومه وآلامه وأحلامه. يقول ولا حد خالي من الهم حتى السعف في جرير، السعف اللي هو القوس النخل يعني. ولا حد خالي من الهم حتى السعف في جرير، اوعى تقول للنجل يا عم لو كان روحك فيه. طيب الشكل ده عبارة عن 4 شطرات. ولا حد خالي من الهم دي شطرة، حتى قلوع المراكب دي شطرة ثانية، اوعى تقول للنجل يا عم دي شطرة ثالثة، لو كان على السج راكبة دي الشطرة الرابعة. هو ده التربيع اللي ابتدعه ابن خزمان. طيب ده معمول ازاي؟ يعني
البنيان الهيكلي بتاعه ازاي للناس المتخصصين اللي عايزين يعرفوا فن الواو اصله ايه. ده معمول على بحر شعري معين ومقفى بشكل معين. يعني احنا عارفين ان القصيده كانت تقفى في اخرها، حتى كانوا يقولوا القصيده دي لاميه، يعني اخرها لام، زي مثلا امرئ القيس لما قال قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي بسقط اللوى بين الدخول فحوملي. اخرها اللام فبيسموها قصيده لاميه. شوقي لما يقول ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وسناء، دي بيسميها قصيده همزيه لانه اخرها الهمزه. فن الواو اصبح يقفي صدور الابيات معا واعجاز الابيات معا. يعني ايه؟ يعني انا بقول من شعري الخاص، بقول اول كلامي حصل لي عل الغزاله مشتله واحكي على اللي حصل لي وزرع همومي في مشاكلي. هذه هو الوحيد. اول كلامي حصل لي عل الغزاله مشتله واحكي على اللي حصل لي وزرع همومي في مشاكلي. شوفي، حصل لي الاولانيه وحصل لي الثانيه كلمتان تنطقان بنفس الكيفيه وتختلفان في المعنى. عل الغزاله مشاكله وزرع همومي في مشاكلي، برضه مشاكله ومشاكله كلمتان تنطقان بنفس الكيفيه وتختلفان في المعنى. نفسرها ازاي؟ اقول اول كلامي حصل لي عل الغزاله مشاكله، حصل لي يعني سوف اصلي، واللي الغزاله مشاكله مقصود بها الرسول صلى الله عليه وسلم. الغزاله مشاكله يعني مشت اليه. واحكي على اللي حصل لي يعني حدث لي، حصل لي يعني. وزرع همومي في مشاكله، مشاكله هنا هي مشاتلي، هي معمشته. واحد يسالني، انت تسالني طب انا اعرفها ازاي؟ اقول لك وزرع، طب الزرع هيكون فين؟ يا في المشتل يا في الغيط يا في كده يعني. فهنا فن الواو نشأ وتربى وترعرع والتزم بالتقفيه المغلقه. ليه التقفيه المغلقه؟ علشان تخفى على الحاكم المملوكي. حتى الراجل كان يقولوا خايف لحسن الحاكم يفهموا ان هو بيشتمه، فما يقولش انا اللي قلت، لا، يقف الناس ويقول وقال الشاعر، عشان لما يشتم ويمسكوه يقول ده مش انا، ده انا سمعته وهو كلامه هو. وقال الشاعر ولا حد خالي من الهم حتى الحصى في الاراضي لا ليه مصارين ولا دم ولا هو من الهم فاضي. شوف الألم وصل بالراجل ان هو بيأنسن الحصى، الحجاره، نقول الحجاره دي ملهاش لا مصارين ولا دم لكن من الهم مش فاضي، يعني مهمومه برضه. الى هذا الحد كان الشاعر، وانا ما بسميهمش شعراء، انا بسميهم جوالين، لان الشعر الان يطلق على الواحد المتعلم اللي بيتعلم الشعر ويكتبه، لكن دول كانوا بيقولوا شعر من غير ما يتعلم. هل فن الواو لقى قبول من الجمهور؟ فن الواو لقى قبول منقطع النظير، مش من جمهور الصعيد. المفروض هو الفاظه كلها صعيديه واغراضه كلها صعيديه، لكن انا الان لما بروح اي مؤتمر في الدلتا مثلا، في اسكندريه، في السويس، في القاهره، يقولوا لي ما تقولش لا شعر فصحى ولا عاميه، احنا عايزين نسمع فن الواو. ليه يا عمي؟ يقول لما كل الناس بتقول شعر فصحى وعاميه، احنا عايزين فن الواو. ليه؟ لانه فن الواو لو اتقال بشكل جيد انت تقدري تحفظيه. ليه؟ لانه هو برضه السهل الممتنع. يعني لما اقول لك مثلا عيني رأت سرب غزلان فيهم غزالة شريدة والقلب لما غزلان شاور وقال لي شريدة، تلاقي نفسك انت حافظاه. لو انا رددته مرة ثانية حتحفظيه وتقولي زيه. فهذا هو الفن الذي يسمونه السهل الممتنع، وراج هذا الفن وحفظته الناس لانه ما كانش مدون. يعني انت يقف الشارع بالناس ويقول هذا الشعر، نطلع 5 6 مثلا حافظين اللي قاله. ليه؟ لانه احنا ما بنعرفش نكتب. يعني هذا الفن ابتدعه الاميون وحفظه الاميون. انا جمعت هذا الفن من افواه الحفظه القدامى. يقعد معاه زي ما احنا قاعدين كده واقول له تعالى يا عم محمود قول اللي انت حافظه، فيقعد معايا وابقى فاتح التسجيل او اكتب وراه ويقول. هو ما يعرفش عن ده اسمه فن الواو،
هو بيقول جايز يطلع موال، جايز يطلع فنان، جايز يطلع مثل شعبي. انا لما اروح البيت باعتباري متخصص ناقد متخصص في التراث، او مفصل فن الواو لوحده والموال لوحده والتراث والمثل الشعبي لوحده. أستاذ عبد الستار، أي ألوان الأدب تفضل؟ أنا الحقيقة أفضل الشعر باعتباري يعني هوايتي كانت شعرية، لكن أنا أقرأ القصص والروايات والمسرح أكثر ما أقرأ الشعر، لأن قرأت الشعر زمان خلاص، يعني لا مزيد على قراءة الشعر إلا وقرأت الشعر الأجنبي حتى. يعني قرأت شكسبير، قرأت تي.إس. إليوت، قرأت مولير، قرأت كل الشعراء الكبار الأجانب اللي هم يعني نستفيد منهم من خبرتهم. لكن أنا بقرأ مسرح، بقرأ رواية، بقرأ قصة قصيرة، لأن كل دي بتفيد المبدع. المبدع لازم يكون موسوعي يعني ينوع مصادر السلاح. عارفة تنويع مصادر السلاح؟ أو المبدع لازم ينوع مصادر التثقيف بتاعه، يعني يتثقف بالقصة والرواية. أنا كنت ببقى مبسوط جدا لما الشيخ الشعراوي الله يرحمه هو بيقول خواطر حول القرآن الكريم، يتكلم في الفلك، يتكلم في الهندسة، يتكلم في الطب، يتكلم في الشعر، يقول لي قال شوقي رحمه الله، بيبقى حافظ شعر شوقي. هذا شيء عظيم. واسع الثقافة. طبعا واسع الثقافة. أستاذ عبد الستار، ما رأيك في الجيل الجديد من الأدباء والشعراء؟ الحقيقة الجيل الجديد أنا زمان كنت بعتقد أنه هو مظلوم، لكن الآن اكتشفت أنه هو مقصر وليس مظلوم. ليه؟ يعني أنا زمان لما كنت عايز أثقف نفسي، كيف أثقف نفسي؟ أروح مكتبة المدرسة، أروح مكتبة الكلية، أروح المكتبات العامة. زمان على فكرة كان في كل مركز ما يسمى بالمكتبة العامة، مكتبة كبيرة في مركز زي حمادي مثلا، كان في مكتبة كبيرة فيها كل الكتب زي دار الكتب اللي في مصر، صورة مصغرة من دار الكتب. الآن ما فيش. فكنت أستمع إلى الراديو، لأن الراديو كان وسيلة الإعلام الوحيدة بالنسبة لي. الآن في راديو وتلفزيون ونت، والميديا الإعلامية تنوعت، أصبحت ميديا مقروءة ومسموعة ومرئية. وعندك الكليات الإعلام، زمان ما كانش فيه كلية الإعلام زي كليتكم الجميلة العظيمة دي. فالشعراء الآن، مش الشعراء بس، كل الأدباء الآن مقصرين لأنهم لا يحصلون التحصيل الجيد، هم يستسهلون. يعني مثلا احنا عارفين انه الشعر مر بثلاث مراحل. شعر القصيدة الكلاسيكية بيسموها القصيدة العمودية، اللي هو البيت يتكون من شطرتين، ثم انتقل إلى شعر التفعيل الذي كان رائده نازك الملائكة وفضل طوقان وتوفيق زياد ومحمود درويش والناس دول، وبدر شاكر السياب، وعندنا أحمد عبد النور الحجازي والشاعر صلاح عبد الصبور وأمل لوخ الله يرحمه. كل دول كانوا رواد قصيدة النثر. بعد كده الشباب استسهلوا وقال لك لا، قصيدة النثر كانت تستغني عن الوزن، يعني البيت بشكل تقليدي، وتستغني عن القافية مثلا، برضه يستغنوا عن يقولوا قافية يستغنوا عنها. الآن قصيدة طلع ما يسمى بقصيدة النثر التخريبية، لأنها قصيدة ونثر ما ينفعش، يا قصيدة يا نثر. يعني طب ما في نثر جميل أحلى من الشعر. لماذا سميت قصيدة النثر؟ هم ابتدعوا هذا على أساس إنه ده شعر فسموه قصيدة، ونثر لأنه خالي من الوزن والقافية. طبعا تحايل يعني، بس التحايل ممجوج. وهذه القصيدة عيبها إيه؟ يعني ليه أنا بحتج على هذه القصيدة؟ أنا بحتج على هذه القصيدة لأني لا أستطيع أن أعلمها المرأة. افرض أنت عايز تتعلم الشعر، فبقول لك تعالي نتعلم الشعر. الشعر بيبقى فيه بحوث شعرية وفيه نماذج مختارة قالوها كبار الشعراء نتعلمها ونحفظها. طب قصيدة النثر نتعلمها إزاي؟ ليس لها ضابط ولا رابط ولا أي قانون يظبط. وعلى فكرة أي فن ليس له ضابط من قوانين ضابطة ينمحي ويضمحل ويضيع. يعني حتى الفن التشكيلي، فن التشكيل اللي كان بيكاسو بيعمله في سلفادور دالي بيعمله، ده له قوانين، له أصول. يعني لازم، يعني عشان نقول اللوحة دي فيها عين، أو أقول البيت الشعري ده فيه عين،
او العباره دي فيها عيب، يعني افترض انت قلت عباره مختله نحويا، يعني رفعت المنصوب ونصبت المرفوع، ما ينفعش، لازم يبقى في قوانين. فقصيده النثر انا بحتاج عليها، مش انا بس، وكثير من الناس اللي بيحبوا الشعر الاصيل بيقفوا ضد هذه القصيده لانها قد تدمر الشعر العربي. يعني انا قلت اساهم ازاي في هذا الامر. انا عملت برنامج في اذاعه البرنامج الثقافي اللي هو كان اسمه البرنامج التالي زمان في اذاعه مصر، اسمه البرنامج الثقافي. انا عملت فيه برنامج عشان اساهم بان انا اعيد عشاق الشعر ومريديه الى ساحه الشعر، فعملت برنامج سميناه تذوق الشعر مع الشاعر عبد الستار سليم. طب البرنامج ده بيتكون ازاي؟ انا بختار بيت شعري شهير زي مثلا بيت المتنبي اللي قال اذا رايت اليوم ليس بارزه فلا تظنن ان ليس يبتسم مثلا. كلنا حافظين هذا البيت، وهذا البيت لشاعر كبير زي المتنبي، احنا مؤمنين بشعريه المتنبي وان هذا الرجل عظيم. فبنجيب البيت ده واشرح انا الاسلوب الشعري، جماليات الاسلوب وجماليات الصور الشعريه، الكنايه والاستعاره والتصوير والتشبيه البليغ والتشبيه الناقص كلها. فعلشان نخلي شبابنا يقف على جماليات الشعر الاصيل، ثم بعد ما يتعلم جماليات الشعر الاصيل ويقوله ينتقل الى ما شاء. يعني بيكاسو وصل الى المدرسه التكعيبيه ازاي؟ بعد ما مر بالمرحله، كل المراحل بتاعت الفن التشكيلي. انما مش يجي الشاعر عشان يكتب قصيده الناس من غير ما يكتب القصيده العموديه وقصيده التفعيل، خلاص. عشان كده ما تلاقيش حد مشهور او حد الناس بتقول فلان قال، ما يحفظوش باي حاجه. الشاعر نفسه صاحب قصيده الناس لا يحفظ شيء. فهذه الحقيقه يجب ان ناخذ بالنا منها. أستاذ عبد الستار لك دور بارز في مجال الإعلام، حدثنا عن هذا الدور. والله أنا أشكرك على هذا السؤال. أنا الحقيقة يعني بعد ما درست بكالوريوس العلوم في رياضيات البحث والتطبيق، أنا خريج أسيوط على فكرة، أنا ثاني دفعة في علوم أسيوط، ودرست على يد أساتذة في الرياضيات كبار. يعني كان بيدرسنا الدكتور أحمد حماد رئيس هيئة الطاقة الذرية مثلا، كان بيدرسنا الدكتور عطية عاشور رئيس مركز البحوث، كان بيدرسونا اساتذه كبار جايين. يعني يوم ما اتفتحت كليه اسيوط ما كانش فيها اساتذه محليين. الدكتور سليمان حسين الله يرحمه اللي هو اول رئيس جامعه اسيوط اللي هو انشاها وكونها، جاب لنا كبار الاساتذه من جامعه القاهره وعين الشمس واسكندريه يجوا لنا ويدرسونا في اسيوط، فتعلمت على ايديهم علم حقيقي. يعني انا درست النظريه النسبيه لاينشتاين، النسبيه العامه والخاصه، وانا في ثالثه ورابعه في القاهره كانوا يدرسوها في الدراسات العليا. كان بعد ما ياخذ بكالوريوس الدراسات العليا يدرسوها العامه والخاصه. الحقيقه انا يعني اشبعوني في الرياضيات، فحبيت الرياضيات. وبعدين قلت الله، طب ليه انا اذا كنت بحب الرياضيات انا عايز اخلي احبب الناس في الرياضيات. فاول ما عملت برنامج اذاعي، عملت برنامج اذاعي في الاذاعه ان انا اشرح النظريه النسبيه الخاصه باينشتاين. يعني ايه سرعه الضوء، ويعني ايه الكتله، ويعني ايه الحجم. دي كانت الحقيقه مقوله الانتاج بتاعي. بعد كده كنت في جامعه جنوب الوادي. كان بعد الولد ما ياخد ثانويه عامه يلتحق بكليه التربيه النوعيه. فكان في شعبه تربيه فنيه. فقلنا الله، طب ليه ما تعملش شعبه التربيه الموسيقيه اللي انا دارس مزيكا؟ انا بعد بكالوريوس العلوم اخذت بكالوريوس موسيقى مسرحيه. تخصص آلتي الاساسيه العود وآلتي الاضافيه الناي. فقلت ليه طيب ما نساهمش في جنوب مصر؟ لانه جنوب مصر لعلمك البنت كانت تتكسف تغني، الراجل كان يتكسف. يعني لازلنا بننظر الى عازف الربابه انه راجل شحات، لا راجل فنان. لازلنا بننظر الى الراجل المنشد اللي كان بينشد في الحضر انه راجل ارزاقي بياكل العيش، لا راجل فنان. الراجل اللي بيضرب بالرق ده راجل فنان، ده بيعمل ايقاع. الفرق الموسيقيه الان تتكون من هؤلاء الناس. بنجيب عازف ربابه، بنجيب عازف ناي، بنجيب عازف عود، بنجيب عازف طبله، بنجيب عازف رق، بنجيب عازف قانون، بنجيب كل دول فنانين. احنا في الصعيد عشان ثقافتنا كانت محدوده كنا بنعتبر الغنى عيب. فعلشان كده لما فتحوا قسم التربيه الموسيقيه في جامعه جنوب الوادي، كليه التربيه النوعيه، كان العيال بيقدموا
فكان الراجل اللي بيمتحن صديق استاذ في كليه التربيه الموسيقيه في القاهره، فجاء فلما جاء عشان يمتحن قال لي تعالى عايزين نقول مع بعض شوي عشان تسمع العيال بتوعهم يعني. فيدخل العيل الاستاذ يعمل له ايقاع معين عشان لو كانت ودنه موسيقيه يدخل له كسر، فيعمل له ايقاع كده مثلا ويقول له عيد الايقاع ده. الولد ما بيعرفش يعيده ما كانش موسيقيه. فقال لي طب ايه الحل؟ قلت له الحل بسيط. فرحت كاتب خطاب للقاهره قلت لهم عايزين نعمل برنامج يتحدث عن الموسيقى، وانا اقوم بشرح مبسط للموسيقى لابناء الجنوب. لما اتعملت قناه تامه، لانه ده بالصوت والصوره هيبين الموضوع اكثر من الاذاعه. فالحقيقه الناس مشكورين وافقوا لي على هذا البرنامج. البرنامج ده من خلاله انا كنت بستضيف كل الاساتذه الموسيقى في مصر. استضفت نتيب الحفني، استضفت سليم سحاب، استضفت الاستاذ عاطف عازف النايس، كل الناس اللي في مصر استضفتوهم في البرنامج. واحيانا كنت باخد الكاميرا واروح اصور في القاهره، اروح له في مكان عشان ما يتعبش يعني، وبعدين نستضيفهم يجوا هنا عشان يتفرجوا على البلاد والجنوب والكلام ده. الحقيقه اساتذه التربيه الموسيقيه الصعايده اللي هم موجودين في التربيه النوعيه الان تلاميذ لبرنامج كنت مسميه ركن الموسيقى. الان عملت طوق الحمامه مثلا لابن حزم، عملت له سيناريو وحولته الى حلقات اتعملت 30 حلقه في رمضان من خلال القناه الثانيه. عملت برنامج اسمه موشحات عشان اشرح يعني ايه موشح، يعني ايه علاقه الموشح بالموال. الناس ما تعرفش يعني ايه الموال، شرحنا الموال. العدوده عندنا في صعيد مصر ده فن نسائي بحت، يعني ما يقولوش الرجال. الست المعدده تقول ايه مثلا؟ تقول بحر البلد ساعي معاه ورقه، يا واد سلام والله خبر غربه. بحر البلد ساعي معاه جواب، يا واد سلام والله خبر غياب. هذه الرباعيه اسمها العدوده. وبعدين حكايه بحر البلد وورقه وجواب، يقولها الستات لما ابنها يتغرب ويبعت لها جواب، كانت ما فيش تليفونات ولا ست اتصالات، جواب قد يصل الجواب بعد شهر، قد يصل بعد 6 شهور، قد يضيع. فلما مساعد البريد كان هو اللي يجيب الجوابات يوزعها على القرى على البيوت يعني، وكنا نديه قرش ساعه مكافاه يعني، او اللي يجيب لنا جواب نفرح. فالست لما ابنها يكون متغرب ويجيها جواب فبتقول له اقرا لي يا ابني الجواب ده لحسن يكون ولدي عيان ولا مات.